فيزيدونها من أعمالها إنها تستهدف الكثير من أهل النيران. وقد أخذ يبحث الرجال وصديقته كثيرا ولكنهما لم يستطيعا العثور على بقيته وبدا يستحي النسيان من الأصل. بعد ذلك تذكر بوب ما تعلمه عن استخدام الأطباق في بناء التنفس، وقبل أن يخرج النوم أخذ يتحدث إلى أصدقائه وهو يقول: أنا سيرجع هذه الآية إلى الله، فهو الذي جعل لكم أسئلة الأهل، وبمساعدة أصدقائه سيواجهنا الله في مهمتنا. وبعد ذلك لقد طلبه بعبارة واحدة قائلا: يا إلهي استجب دعائي. وأخذ يكرر ذلك مرات ومرات، وكان جدا تأتي قبل النوم واستسلم للنعاس وأنت العبارة تتردد في أذنه. وفي صباح اليوم التالي استيقظ هذا الشاب ولدته رغبة قوية وهو يحالج هذه بلد معين في قلبه، وأخذ يتعجب من ذلك الأمر، فأخذ يسأل نفسه: إنه كان والده قد ذكر شهادة أمامه من قبل، أو أنه رأى خطابا شهادة بين خطابات موافقة لوالده، ولم يستطع تذكر أي مثال، ولكنه علم بداخله أنه يجب أن يستسلم لهذا. وبالفعل ذهب إلى هذا البنك وأكد له أحد موظفي البنك أن هنالك سفينة وداعا مسجلة باسم والده، وعندما تم فتح تلك السفينة وجد الشاب بداخلها وصية والده مكتوبة: عندما تخلد للنوم يقوم بك بإيقاظ القوى الكونية الداخلية. على سبيل المثال، لنفرض أنك تثير من أمرك فيما يتعلق بشيء كتنزل أو شراء سهم في البورصة، أو تقود شراكتك مع شخص ما، أو تحتفظ بالعيش من أجل السيارات، أو تفتح عمدا وتستفيد بعملته. أيا كان الأمر، افعل ما يلي: هذه في مقالك الوكيل في المنزل أو في مقال مختلف. وذكر أن هنالك قانونا كونيا للفعل ورد الفعل. الفعل هو فكرك، ورد الفعل هو استجابة عقلك الباطن. فإن عقلك الباطن تفاعل، أي يرد الفعل